ادرس ماجستير اداره الاعمال MBA في حاجه اسمها RB كوليج ولا جامعه القاهره؟ يا راجل يا راجل، السؤال ما يتسالش. طبعا مش جامعه القاهره، اي جامعه حكوميه اتخلقت، اي مكان معتمد، اي اكاديميه بقرار جمهوري معتمده وعندها اعتماد من المجلس الاعلى للجامعات، ادرس عندها وما تدرسش في الاسم التاني اللي انت قلته اللي انا مش فاهمه ده. هو ده مش معناه اني مش عارفه، بس انا مش عايز اتكلم كتير. الاماكن دي مش مكان معتمد، ولا هو جامعه، ولا هو كليه، ولا هو عنده اعتماد MBA اصلا. طب هو المكان ده وحش؟ لا مش وحش، ممكن يكون جميل ومكيف ولذيذ ونشرب فيه قهوه حلوه. يعني ايه؟ يعني كل اللي بيدرسوه عندهم سيء قوي؟ لا، ممكن يبقى كورس كويس. روح خد عندهم كورس كويس، روح خد عندهم بتاع كده استفيد منهم، يعني شوف بيدرسوا ايه كويس وروح خده عندهم. بس ما يقوليش MBA، ما يقوليش ماجستير، ما يقربش من حاجه ليها اعتماد. عارف يعني ايه ماجستير؟ ماجستير ده يعني درجه علميه لازم تعتمد من المجلس الاعلى للجامعات للدوله اللي انت فيها. جميل كده. فطبعا ده مكان تحت بير السلم بغض النظر عن ايه هو او غيره. فطبعا لا، ادرس في اي مكان تاني ممكن يبقى ارخص اصلا واوفر ولكن معتمد، لان المكان ده مش معتمد، وممكن نسمي الشهاده اللي انت هتاخدها منه كورس ومش هتعرف تضحك على الناس. تمام كده، لان كل الناس فاهمه كل حاجه. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.